اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم بارك عليه ما شاء الله لا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله. إن للموت لسكرات. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام.